السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم اليوم بفيديو جديد. فيديو اليوم زي ما شفتوا بعنوان المقطع ان اليوم عبارة عن مراجعة للمكسر مع مايك شركة فيفاين اللي هو ال AM8 والمايك ال AM8 ومكسر ال SC3. بسم الله الرحمن الرحيم. على المقطع ودينا. مبدئيا يا جماعة الخير راح تكون المراجعة بعد تجربة المكسر مع المايك لمدة يعني تقريبا فينا نقول تقريبا 8 اشهر، مدة طويلة. اظن هيك بكون انا حلبت الموضوع وفاهم كل المشاكل اللي بهذا المايك وكل المشاكل اللي بالمكسر، وبنفس الوقت فاهم كل الايجابيات لهذا المايك وايجابيات المكسر. مبدئيا قبل ما نكمل او قبل ما نكمل المقطع راح احكي لكم بشكل عام كيف انا واصل المكسر وكيف واصل المايك. انا يا جماعة الخير واصل ما بين بي سي الجيمنج وبي سي الستريم. جايب المكسر عندي، رابط المايك على المكسر بكيبل الاكس ال ار، ورابط المايك هذا نفسه بكيبل يو اس بي على بي سي الجيمنج عشان اصير الشباب يسمعوني من هون وهون من نفس المايك، وبنفس الوقت واصل بي سي الجيمنج بكيبل اي يو اكس على المكسر، وواصل المكسر نفسه على بي سي الستريم، وواصل السماعات تبعوني نفسهم على المكسر. يعني بسمع الجيم بسمعه من المكسر، وصوت الجيم بوصل على المكسر علشان الصوت نفسه يطلع لي للهيدسет ونفس الصوت يطلع لي لوين على بي سي الستريم. فهذا الشيء اللي انا ساعدني لحتى وهذا هاي القطعه اللي هي المكسر. اي حدا بده يعمل بث من بي سيين مضطر يجيب مكسر عشان يقدر يوصل الصوت من هون لهون ويوصل المايك على البيسيات ويقدر يتواصل مع الناس ويسمع الاصوات من هون ومن هون عن طريق نفسه المكسر. فما بدي اطول عليكم، خلينا نبدا المراجعه. بسم الله الرحمن الرحيم. اوكي يا جماعه الخير، مبدئيا بسم الله الرحمن الرحيم. هذا هو المكسر. المكسر زي ما انتم شايفين. هلا انا عامل ميوت لصوت البث او صوت بي سي الجيمنج عشان ما يصير في اذا مثلا على سبيل المثال كنت مشغل مقطع ولا اشي ما بيطلع الصوت على بي سي الستريم ولا بوصل الصوت لعندي للسماعات. حلو. هاد انا ليش بلشت مباشر على ايش مشغل ولا ايش ماني مشغل. خليني اشرح لكم بالبدايه شوي عن المكسر. تمام. هلا انا هيك قربت انا على المايك تبع او هذا هو المايك الموصول على المكسر. لما تقرب على المايك فبتشوف انت صوتك كيف عم بيعلى وبيوطى. شوف انا هيك مقرب كتير على المايك، هيك مبعد انا كتير على المايك، مع اني صوتي عالي يعتبر، ولكن يعني بيحاول يفرجيك قوة الصوت اللي انت عم تستخدمه او اللي عم بيطلع للناس. مبدئيا عنا بكل بساطة المكسر زي ما انتم شايفين عبارة مليان كبسات ومليان اشياء، راح نشرح لكم عنهم وحدة وحدة ان شاء الله. مبدئيا اول كبسة اللي هي كبسة الاضاءة. فيك تختار الإضاءة اللي أنت بدك إياها، هي إضاءة مختلفة بتضل تتحرك وتختلف، تختار اللون اللي أنت بدك إياه وتكبسها كبسة مطولة، تطفي الإضاءة، كبسة واحدة بتشتغل. أنا مني علي بختار اللون الأزرق اللي هو المفضل عندي بالوقت الحالي. تشينج فويس، علشان تعرف إيش حكاية التشينج فويس هاي حنجربها بعد شوي، ولكن هاي بتغير صوتك من ذكر لأنثى لروبوت لوحش وهالأشياء هاي، وبرضه هاي الكبسة بتغير صوتك بشكل إلكتروني، حنرجع لها هلأ كمان شوي. راح أشرح لكم بس بشكل مبسط عن التوصيلات. تمام. عندنا مبدئيا هذا التوصيله تبع المايك، هو المايك الاكس ال ار موصول لهون. عندنا هاي التوصيله من بي سي الجيمنج للاي يو اكس لهاي لهذا المدخل. ما بعرف ليش ما عم بفوكس، ولكن مبدئيا هاي انا هون واصل بي سي الجيمنج واصله بهذا المدخل، هون واصل السماعات، هون واصل لاين اوت اللي هو بيطلع الصوت للبي سي البث، وهذا مدخل اللي هو برضو اليو اس بي تبع الكهرباء او مدخل الطاقه اللي بوصله برضو ببي سي البث عشان اسهل على حالي الموضوع. اوكي يا جماعه الخير، هلا انتم عم تسمعوني من المايك تبع المكسر اللي هو الاي ام 8 مايك الفيفاين. مبدئيا هذا زي ما قلت لكم انا هون عامل ميوت لبي سي الجيمنج. هلا اذا بشغل اي مقطع الشخص قاعد عم بيحكي ايش ما كان يكون موضوع، هلا باجي بشيل ميوت، مائيين نزلوا تحت الارض في انتوا قاعدين تسمعوا، خلاص شلت حطيت ميوت ما عادتوا تسمعوا. هاي الكبسه مفيده جدا اذا انت مثلا الصوت عندك عالي وما بدك توقف او ما بتقدر توقف مثلا اللعب ولا شيء، فبتكبس هاي الكبسه بتسرع عليك الحياه. من هون يعني سوي مثال لو فكينا الميوت، دول هم اللي نحتوا التاريخ اللي شافوا ان لما طلع حطينا الصوت من البي سي. فيك توطي الصوت من هون برضه بيكون افضل، وهون برضه بتوطي الصوت اللي واصل لك للسماعات. هذا الصوت الصوت الاصلي، هذا الصوت
او هذا مدري ايش بسموه، ولكن هون اللي بيوطي الصوت للسماعات فقط مش للستريم. هذا المفترض للستريم يوطي ويعلي الصوت حسب الستريم ايش عم بيسمعوا. مبدئيا خلينا نرجع ونفرجيكم هاي الازرار تبع المكسر ايش تعمل. هلا خلينا نبدا من هون اللي هو الدي والبي، السي والاي، هدول ازرار اللي هو انت بتسجل فيهم صوت وبترجع بعدين بتسمع نفس الصوت او بترجع بتكرره انت. على سبيل المثال انا كنت مسجل اوريدي هون صوت، خلينا نسمع. الصوت ما طلع، كني انا لاغيه. لازم تعمل هولد للكبسه، تعمل هولد بسلاح. هذا الصوت انا اخذه كنت من بي سي الجيمنج. مش شرط الصوت يا جماعه الخير، مش شرط يكون المايك تبعك. ترى انت ممكن على سبيل المثال، خليني ما اعرف كيف النسيان الامانه كيف، ولكن بسم الله بسم الله بسم الله تيست ما عم بياخذها نسيان كيف. هلا بنرجع لها بعدين. مبدئيا هلا من هون نقدر اغير صوتي. هذا على الكبسه الاولى مثلا، هذا صوت انتم سامعينه بشكل ضخم جدا انا متاكد. هذا الصوت على اساس انه صوت نسائي يعني، ولكن مدي عاد ممكن تستفيد من صناعة محتوى. عن هذا صوت الوحش المفترض يكون صوت هلا فظيع. صوت البيبي مفترض يكون صوتي زي صوت الأطفال. وهون صوت إلدر اللي هو أظن كمان شيء له علاقة بالوحوش. هاي وبتعمل هولد بعدين بتغير بتشيل الصوت كله كامل. اما هون اللي هو بجيب تون لصوتك. كان على سبيل المثال خلينا على التون، انا اني تون هون كنت مستخدم ما بعرف، ولكن خلينا هون مثلا سنعود بعد قليل. هاي مثلا، وبترجع بتغير واحدة تانية. شوف كيف بتغير الطريقة او النغمة تبعها، وهكذا تواليك حتى انت تاخذ الشيء اللي انت بتحتاجه. عن الاي والبي هدول الاشياء او هدول الكبسات كلهم عبارة عن ميوت، الا هاي الكبسة فيك انت تكبسها وتصير تسمع حالك انت كيف قاعد عم تحكي وكيف صوتك طالع او بالستريم مثلا او بالتسجيل. من هاي الكبسة بتقدر انت تسمع حالك وبكل بساطة. فيب هذا كان المكسر بكل اختصار. طيب يا جماعة الخير، انا رافع المايك شويتين واضطريت انا اوقف علشان انتوا تشوفوا المايك بشكل ادق من الوضع الطبيعي. بسم الله. هلا راح نبدا نحكي عن المايك. طبعا يا جماعه الخير زي ما انكم شايفين انا طالب المكسر والمايك باللون الابيض. عندنا المايك بالبدايه بيجي مع الاسفنجه هاي اللي هي عازله للهواء او للضوضاء فينا نقول، بتعزل شوي. وهذا هو المايك مثل ما انتم شايفين من جوا. من قدام فيه هو هاي الكبسه. لما انت تكون واصل المايك باليو اس بي فيك تعمل له ميوت. يعني الناس اللي بكون سامعيني باليو اس بي عن طريق بيسيل جيمنج لما اعمل هالكبسه هاي هي تاتش فبطلوا يسمعوني، هيك بصيروا بيسمعوني يعني فخلاص هيك الموضوع صار اكيد واضح يعني لكل الناس. من ورا يا جماعه الخير المايك زي ما انتم شايفين في عندنا هون اللي هو ما بعرف اذا بتقدر تبين معاكم، ولكن ان شاء الله نتبين. هون بتحكم بسم الله يا رب تبين يا رب تبين. ايوه يا رب تبين يا رب تبين. هذا بيتحكم بعلو الصوت وتوطيط الصوت. وعن هذا تاني بيتحكم بالسماعات اذا انت واصل السماعات عشان تسمع صوتك من تحت. طبعا هلا بالنسبه للمايك من تحت يا جماعه الخير، معلش اعذروني على الصوت لاني المايك في شغله بس خليني احكي لكم اياها قبل ما اكمل. المايك انتم لما تسمعوني من فوق، انا لما اكون جنب المايك تمي حرفيا فوق المايك انتم تسمعوني بوضوح وبشكل خرافي جدا. اما لما اجي جنب المايك شوفوا كيف اختلفوا فرق الصوت. فرق انا متاكد ان الصوت فرق بشكل كتير كبير. واجي برضه من هون الجناب من الجناب من هون من مكان. اما لما اجي من فوق بترجع بتسمعوني بشكل واضح وصريح. ولما ابعد عن المايك شوف برضه الصوت بصير بعيد جدا جدا جدا. هاي السلبيه الوحيده اللي لقيتها الامانه بالمايك. السلبيه الوحيده انه ما بياخذ الصوت بشكل جدا واضح الا من هاي المنطقه. ممكن تحسبها سلبيه انت، ممكن برضه تحسبها ايجابيه، بحيث انت اذا في حدا وراي على سبيل المثال لما اجر في يزن قاعد وراي بالبث المباشر هم ما كانوا سامعينه، فايش ما حكى عادي اذا انا ما بدي صوته مثلا يطلع بالبث او بالتسجيل. فهاي ممكن تحسبها انت ايجابيه، ولكن انا بحسبها سلبيه لاني انا افضل انه يعزل كل الاصوات ما عدا صوت البني ادمين فقط واللي هو البيس. خلينا احاول افرجيكم المايك من تحت هلا. برضه اظن غالبيتكم تعرفوا اني هاي الكبسه في هون تاتش برضه بتغير فيها اللون. المايك فيه اضاءه بس انا بفضل اني اطفيها لاني ما بحس انه الاضاءه من المايك حتاثر بشيء كويس يعني، ولا حتى حتزيد الفريمات. بس الشيء الوحيد اللي بيزيد الفريمات هو انك تشترك وتحط لايك يا حبيبي يا عزيزي المشاهد. عندنا هاي هي كيبل الاكس ال ار، عندنا هون كيبل اليو اس بي، وعندنا هون زي ما انتم شايفين هون بصغير هذا مدخل السماعات لحتى انت تقدر تسمع صوتك من المايك. عندي هذا كيبل يو اس بي انا واصله على بي سي الجيمنج، والاكس ال ار هذا الضخم الاكس ال ار واصله على المكسر اللي انتم
عم تسمعوني منه هو الاكس ال ار. هلا راح احاول ابدل صوت بحيث انتم تسمعوني من اليو اس بي وتحاولوا تعرفوا ايش الفرق. طبعا انتم يا جماعه الخير انتم هلا عم تسمعوني من كيبل اليو اس بي الموصول على بي سي الجيمنج، هيك انتم تسمعوني من كيبل اليو اس بي، هيك انتم عم تسمعوني من الاكس ال ار. ما بعرف انتم اذا شايفين الفرق الكبير بيناتهم، صوت اليو اس بي من هون، اثنين صوت الاكس ال ار من هون، اللي انتم عم تسمعوني منه هو الاكس ال ار. فيب هاي هي كانت التجربه يا جماعه الخير. ما اعرف اذا انتم لاحظتوا شيء ملاحظات تانية فلا تنسوا انه تحكوا لي، تكتبوا لي تحت يعني بالكومنتات ايش في عندكم ملاحظات، ايش في اشياء بدكم يعني اجربها بهدول القطعتين اكثر من قبل، ممكن نجربها معاكم طوالي، وايش في اشياء تانية انتم حابين اجربها. في لسه مراجعات تانية ان شاء الله قادمه بالمستقبل القريب. لا تنسونا من الدعاء والاشتراك واللايك والشير، ودلعونا هشتكونا بشتكونا يا ريس، ونراكم ان شاء الله في الحلقه المقبله، وسلام عليكم. Everything that bites me, even my knee, I wanna sit back and say